السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين قناة شهوة التوحه، كنتمنى يا ربي تكونوا في صحة جيدة وفي احسن حال. اليوم ان شاء الله جبت لكم فيديو وصفه ديال الرفيسه، رفيسه مغربية. عندي بصل مقطع رقيق، عندي للتزيين حسب الرغبة اللي عندك موجود انت تزين كل واش باش كيزين. عندي مشماش يابس، عندي العدس، الحلبة مرقده واحد الساعة، عندي 3 ريوس ديال الثوم، عندي كاس ديال الزيت البلدية، عندي 4 الفصوص ديال الثوم محكوكين، عندي في التوابل الخرقوم بلدي اي الكركم، سكين جبير، الابزار اي الفلفل الاسود، المساخن 2 معالق كبار حسب الرغبة. ما متوفرش عندي السمن، خديت ضامه ديال السمن وجوج مكعبات ديال الزعفران حر وجوج مكعبات ديال الكنور ديال الدجاج، اختياري هذا، ما بغيتيش ما ديريش. وعندي دجاجه فيها 2 كيلو ونص، حتى هو الدجاج على حساب الرغبة، مقطع مع شوية البصل الرقيق وشوية ديال المعدنوس والكرافس. غادي ان شاء الله نرقد الدجاجة ديالي. بسم الله. غناخذ شوية التوابل من هادشي. بسم الله. النصف ديال التوابل باش نعمر الدجاجة ديالي. بعد ما رقدت الدجاجة ديالي واحد نص ساعة، خديت البصل اللي بقى ليا متبقى من البصل، درته تحت الطنجره ودرت الدجاجة ديالي. غنضيف الزيت الزيتون، التوابل اللي بقاو عندنا، مربع ديال السمن، مربع ديال البنه، الثوم غنديرو هكا بقشورو، غنضيف العدس. بسم الله. الحلبة اللي قلت لكم في المقادير درتها طيب واحد شوية، حيت الدراري ما كيبغيوش الريحة ديالها بزاف، حتى تنقص شوية من المروره ديالها ونضيفها في الطنجره ان شاء الله. درت الطنجره ديالي على العافية مهيله، نخليه يتشحر مزيان حتى يتشحروا لي المكونات كاملين ان شاء الله. وغادي نروي بالماء طيب، نسد عليها الطيب. هذه الحلبة درتها حتى هي تسلق شوية باش تحيد لنا ديك المروره. ملي تسلق شوية غادي نضيف على المكونات ديالي على الدجاج. بعد ما تقلت لي الدجاجة ديالي والمكونات، درت الحلبة اللي سلقت حيدت منها ديك المروره، وغنضيف البصل حيت كيبغيو ياكلوا البصله كثيرة. البصله قطعتها غير غليظة باش ما كتذوب ليا دغيا. غادي نروي دابا ان شاء الله، نمرق الدجاج ديالي ونسد عليه يطيب. طيب ان شاء الله. المسمن ديالي البنات ها هو، انا كنت مصوباه من البارح وجدته من قبل، ها هو درتو يفور في الكسكاس ديال البرمة حتى يفور ان شاء الله. وغادي نوريكم كيفاش غنسكيو هاد الرفيسه ديالنا. بعد ما فورت المسمن ديالنا ها هو على هذا الشكل هذا. ها المريقه وجدات ليا ديال، غادي نسكيها دابا. انا التسقيه ديالي غادي ناخذ شوية الرواق باش نخلطها قبل ما نقادها. نخلطها هكا مزيان باش يدخل ليا المرق ديال المسمن كامل. بعد ما درت المرق في المسمن غادي نحرك المسمن ديالي مزيان. يعجبكم الفيديو ديال اليوم ولا عجبكم الفيديو ديال اليوم تابوناو معايا في la chaîne ديالي وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنسونيش من ال like والمشاهدة، فضلا منكم ليس امر. بارطاجيوني مع الاصدقاء والاحباب. الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.